ماذا تعلمت من السنين التي مضت؟ فأجبت: تعلمت أن من لا خير فيه لأهله لا خير فيه للناس، وتعلمت أن أقول الحمد لله على كل شيء. تعلمت أن الحياة قد تنتهي في أي لحظة ونحن غافلون. السلام عليكم الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير. نتوما تشوفوا في هذا la vidéo اليوم راهم شافيق، جبت لكم روتين خفيف ظريف، فطور عشويه، حشانه تاع في الليل. نخليكم معايا تفوتوا نهار. بديت لكم قهوتي تاع الصباح. نقول لكم صباح الخير عليكم الشيرات اللي راهم يشوفوني مع الصباح. اليوم قهوتي بديتها، شوفوا انا حطيت قهوة تاع واحد الصغار، ما بغا يتقهوى معايا كاع، قال لك لا ما نشربوش قهوه، كلاو كاطو وشربوا هكا jus. انا راني نشرب في قهوتي. شوفوا هنا كنت حليت هذا الكاطو هنا البارح في الليل، كنت درت لهم هكا بطبوط وكانوا بقاو هكا مطلوعات، راني نوريكم فيهم. شوفوا كيفاش خاويين من الداخل. هنا بعد اللي فطرت، شوفوا انا كانت عندي هنا دواره. انا الدواره كي يشري لي مول الدار، كي يشري دواره يشري quantité كبيره، نقيها ونقطعها هكا des petits morceaux ونديرها في des sachets ونديرها في congélateur، نهار اللي نبغي نطيبها نلقاها واجده. هنا شوفوا كنت نو دايرة حاله زعما ما شاء الله. جيت هنا درت الكوكوط تاعي، درت فيها شوية زيت ودرت فيها حبه بصل هكا كيما راكم تشوفوا، رابيتها نقليها مليح كما كنتم تشوفوا. قلت لكم هنايا نوض الصباح لقيت انه دايرة حاله، قلت ما يليق خير كيكوطه وحاجه حامية. درت تاني حبه طوماطيس هكا قطعتها ولا رابيتها، انا طحنتها يا ربيها. ومن بعد هنا حندير شوية تاع سكنجبير وراح ندير الحرور كما كنتم تشوفوا، درت فلفله حمراء ودرت الحرور اللي هو فلفل اسود، سكنجبير، فلفله حمراء وفلفل اسود، ودرت شوية كركم، وراح ندير الملح وندير طوماطيس تاع القوطي. voilà الملح، وراح ندير طوماطيس تاع القوطي ونقليهم مليح شيرات. voilà وغادي نقليهم مليح وغادي ندير لهم غير راني محمية الماء الشيرات على جهة باش نمرق. انا دائما ماكلتي الشيرات نمرقها بالمحامي. شوفوا هنا نقصت الغاز باش هذه التقليه ما تنحرقليش. كما قلت لكم الماكلة باش تجي بنينه الشيرات دائما بسم الله، ودائما الماء يكون سخون باش الماكلة تجيكم بنينه. هذه نقولها دائما في les vidéos تاوعي، الماكلة دائما تمرقيها بالمحامي. شوفوا هاد الشيرات درت هذيك الدواره هكذا كما كنتم تشوفوا، وراح ندير معاها تاني الحمص كما راكم تشوفوا. الحمص تاني هنايا راه عندي congelé. شوفوا هنا غادي نمرق بالمحامي باش فوق هذاك الحمص باش يذوب لي ونجم نبلع الكوكوطه. voilà كما قلت لكم باش نجم نبلع la cocotte تاعي. شوفوا voilà نمرق حتى نغطيها ونخليها طيب في غرضها. انا هنا اليوم ما بغيتش نديرها en sauce، بغيت نديرها مرقه بالحمص والبطاطا. voilà نغطي عليها la cocotte تاعي ونخليها طيب في غرضها الشيرات. شوفوا البرد الشيرات، كنت حاطه البلاعة حدا الدواره. شوفوا هنا من بعد اللي طابت هنا، شوفوا طابت. انا شوفوا هنا خليت كانت نشفت لي، غادي نزيدها غير شوية ما يا ربي نص كاس، وراح نرمي لها البطاطا. كنت مقطعه البطاطا على جهة. voilà هنا كنت شيرات كما كنتوا تعرفوا، هنا كنت يد في الفطور ويد في الروتين. انا في الحق كنت زعما كما قلت لكم انا دائما نوض بكري. هنا كنت كملت الروتين تاعي تاع ال ménage. شوفوا الدواره كي جات شيرات، شهيتكم في الجنة، جات ما شاء الله بنينه. هنايا الحمد لله يا ربي كنا فطرنا، الله يدومها نعمه. درنا هكذا مع سلاطه الحمد لله. جاو وليداتي من l'école فطرنا وعاودوا راحوا. غسلت انا مواعين ونط هنا باش ندير لهم شوية نتاع الكاطو. قلت لكم كنت غسلت مواعين وجبت صوالحي كاع. هنا جبت جوج حبات بيض وجبت هنا دير لا عندك la vanille ديري، عندك zeste de citron ديري. انا كان عندي تشينا، درت le zeste تاع تشينا، درت واحد yaourt، yaourt اللي عندك الذوق اللي تبغيه. Voilà، وندير تاني وحده باطه تاع زيت نعبر غير بيها الشيرات. وتاني وحده تاع زيت، ما كتروش الزيت، رانا عارفين الزيت راه، انا قلت لكم ما تكتروش، وغادي ندير حاله بالقليل. ديروا تاني وحده تاع سكر كيما راكم تشوفوا. نخلطهم مليح بال fouet ونقعد نزيد في الفارينه شيرات. الفارينه هنايا حسب الحاجة، ما غاديش نعبر لكم هنا حتى تتلم العجينة معاكم. شوفوا العجينة هنا شيرات، ما ديروهاش قاصحة بزاف وما نديروهاش، ونديروا وحده خميره الحلوى كما راكم تشوفوا. انا هنايا الفرينة شيرات عندي مغربله، انا غربلتها غير على خاطر هذيك خميره الحلويات. شوفوا نقعدوا نلموا شيرات حتى نتحصلوا على عجينه ما تكونش قاصحة وما تكونش طرية، تكون ما تكونش مطلوقه عفوا، بصح تكون العجينة تكون طرية. ونديرها هكاك اصابع وندير الزيت شيرات ونقليهم مباشرة، ما خلوها لا تريح لا والو. شوفوا العجينة كي جات طرية وما تتلصقش في اليدين الشيرات. Voilà كيما راكم تشوفوا انا جبت هذاك الاخر حدايا وغادي ندير هنا، درت الزيت يحمى وغادي نشكلهم. شوفوا الشيرات انا درتهم كبار، وكاين اللي حمرتهم بزيادة على حسب ما يبغوهم عندي في الدار، وكاين اللي درتهم normal عادي، وكنت درت لهم غير شوية تاع الشوكولا من الفوق. Voilà هنا بعد لي تيستي الزيت تاعي لقيته احمى، بديت نرمي فيهم هكذا في الزيت على نار قليله والزيت يكون حامي. شوفوا بداو يتنفخوا ويطلعوا. مهما تعثرت بنا الحياة وتقلبت بنا الظروف وأوشكت الأماني على الرحيل، لن نودعها، بل سننتظرها بروح مليئة بالأمل، سنسلك طرقا للوصول إليها. ومهما تضاءل النور وحان وقت الغروب وأسدل الليل ستارة، سنشعل شموع الأمل لتضيء لنا الطريق، ونحمل قناديل المحبة لنشعر بالأمان، وسنظل نردد دوما أن الغد سيكون أجمل بإذن الله، حتى يطلع فجر الأمنيات من جديد ويبدد ظلام اليأس المرير. ومهما كانت العاصفة قوية سنصمد بروح الصبر، ومهما كانت الظروف قاسية سنظل نحيا بروح الأمل، سنحقق أحلاما وسنرسم بسمة ونمسح دمعة وسنملأ الكون ابتسامة. وقبل هذا وذاك لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا الله فسددنا. وقبل هذا وذاك لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا الله فسددنا. بقلم شوقه. سلام. وهنا شوفوا شيرات بعد اللي كملتهم، انا كنت درت لهم واحد les zigzags هكا بالشوكولا من الفوق. هنا كنت صورت قبل ما ندير زيكزاك. شوفوا قلت لكم كاين اللي حمرتهم بزاف وكاين اللي درت لهم عادي. كل واحد هنا في الدار انا عندي شي يبغي، كاين اللي يبغي حاجة محمرة لدرجة محروقة وكاين اللي يبغيها عادي. هنا بعد اللي كملتهم وتقهوينا والحمد لله يا ربي. هنا قلت لكم بعد اللي تقهوينا والحمد لله يا ربي كنت ريحت شوية. من بعد نوض كان هنا مول الدار جايب لي هذه السيبيا كيما راكم تشوفوا، قال لك جات في خاطري، قلت لها نديرها لك العشاء. شوفوا هنا انا كنت نقيتها كما كنت تشوفوا، كنت حليتها قلعت لها هذاك الوسخ تاعها وداك المالك حل، وجيت هنا تحت السباله وقعدت نقي فيها. وشوفوا عذبتني بصح الحمد لله كملتها ونقيتها غير بالعقل كما قلت لكم. وعذبتني جاتني شوية. انا ما نبغيش نديرها في المحامي، نبغي هكذا نقيها، بصح الحمد لله كنت كملتها الشيرات. شوفوا غير هكا تحت السباله تحت الروبيني وبديت نحك فيها ونقي فيها حتى اللي كملتها الشيرات. هكذا نقي فيها. وكنت نقيت لها تاني كاع هادوك اليدين تاوعها دوك باش نديرهم في la farce لداخل، parce que شيرت غادي نعمرها. شوفوا انا بعد هنا اللي كملتها كاع الشيرات، هايا لا هنا شوفوا كنت حطيتها بجهة ودرت لها غير شوية تاع الملح كي قطرت من الماء. هنا جبت شوية تاع la viande hachée، وهادوك قلت لكم تاع واحد الدخلانيين كنت نقيتهم وقطعتهم هكا des petits morceaux ودرتهم مع la viande hachée. وكنت هنا درت شوية ملح شوية حرور، هذا ما كان، ما بغيتش نبدل البنه تاع الحوت. ومن بعد هنا الشيرات شوفوا انا نبغي شوفوا غادي نوريكم هنا، انا نبغي نخيطها هنا، ما نبغيش ندير لها les cure-dents. اللي تبغي دير les cure-dents دير، انا لا الشيرات شوفوا هذه هي طريقتي، نبغي دائما نخيطها. شوفوا غادي نخيطها غير حاجة خفيفة الشيرات، مانيش نخيط كما قال لك واحد في سروال ولا غير هكا من الفوق راح ندير لها هكا. قلت لكم واللي تبغي تبلعها ب les cure-dents تبلعها. voilà هنايا من بعد شيرات نجي نعمرها، ما نعمرهاش حتى الفوق باش نجم نبلعها. واني نقولو نعاود اللي تبغي دير les cure-dents دير. شوفوا هنايا راني نوريكم، انا هنا عمرتها راح قلعت شوية باش نكمل هذيك الخياطة نتاعي. voilà انا غادي نكملها كاع الشيرات. انا هنا درت معاكم غير حبه باش تشوفوا الطريقة تاعي. شوفوا هنا من بعد نروح نكمل كاع الحبات تاوعي ونروح معاكم باش نطيبوها العشانه ان شاء الله. شوفوا هنا كما قلت لكم غادي نوريكم اللي بغات تبلعها ب les cure-dents تبلعها عادي. شوفوا انا كان عندي بصح ما بغيتش ندير. هنا نجيب طاجين، انا ما غاديش نبلع الكوكوطه، لا غادي دوك تشوفي. هنا درت شوية تاع الزيت ودرت تاني حبه بصل كبيرة شيرات هكا قطعيها des petits morceaux ولا رابيها. انا طحنتها هنايا في ال hachoir، نقليها شيرات ما خلوهاش تنحرق غير هكا شيرات. ونجيب هذيك السيبيا ولا كراميل، عفوا سيبيا ولا الكراميل اللي عندك، انا درت سيبيا. voilà هادو هما الحبات اللي درتهم انا الحمد لله يا ربي. كنت شوفوا بقات لي هاد شوية تاع la viande hachée حطيتها هنا معاهم، وغادي نعطرها تاني شيرات. même العطور ما غاديش نكثرو، غادي نديرو شوية فلفله حمراء عفوا شوية حرور شيرات، ما ديروش عليا، درنا شوية حرور وشوية كركم والملح. voilà ونقليهم. هنا ما غاديش نقليهم بزاف شيرات، غير شوية. voilà غير هكا الشيرات غادي غير نحركها، ماشي نقليها غير نحركها شوية شيرات. انا هذه طريقتي، شوفوا اللي يذوقها عندي تعجبه بزاف يقول لك ما شاء الله. شوفوا انا درت لها تاني حبه طوماطيس كبيرة كنت طحنتها، ودرت مغرف صغيرة مغرف كبيرة نتاع طوماطيس تاع القوطي. وهنا غادي نمرق تاني بالمحامي. شوفوا هنا غادي نمرق حتى غادي نغطي كاع هذيك السيبيه تاعي. voilà وهنا شوفوا انا غادي نغطيها بصح ما غاديش نبلع la cocotte، غادي نغطيها هكذا. من بعد قلعت هاد البلاع ودرت غير بلاع تاع الزيت. شوفوا هنا بعد اللي طابت هنا دات لي واحد 25 دقيقة هكا ولا. شوفوا هذيك la sauce كيفاش جات خاطره. انا هنا كنت قدمتها مع روز ابيض. هنا هاد الوصفة تاع المطاعم الشيرات. حتى لهنا نقول لكم الشيرات شهيتكم في الجنة. شوفوا هنا بعد اللي قسمتها لكم من الداخل جات روعه. شوفوا الشيرات هنا نقول لكم شهيتكم في الجنة، اسمحوا لي. وحتى لهنا الشيرات كان نهار يكمل معكم. نقول لكم الشيرات ما تنسونيش بال j'aime، دمتم في رعاية الله وحفظه. ونرحب كاع بالمشتركات الوفيات ونرحب بالمشتركات الجدد، نقول لهم نورتوني. مع السلامة.